السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة هيكون وصفة هنعمل مع بعض المهلبية. هعمل معاكم مهلبية النهاردة، المهلبية البيضة العادية خالص. هنعمل مهلبية الفرن، هنعمل مهلبية الشوكولاتة، وهعمل كمان معاكم نوع جديد اللي هو المهلبية الملونة. انت ممكن تعملي المهلبية باكتر من لون وتحطيهم كلهم في كاس واحد، هيديكي شكل جديد جدا وجميل وحلوة جدا، وهتعجب الولاد وهتعجبكم انتوا كمان ان شاء الله. في كمان نوع اللي هو مهلبيه الكراميل اللي هي الدانون، بس ان شاء الله دي هنعملها في حلقه لوحدها لان هي خطواتها شويه محتاجه ان هي تكون في حلقه خاصه. النهارده المقادير معايا. احنا طبعا هتكلم بالمقادير بالكوبايه، عشان في ناس كتير طلبوا مني المهلبيه وقالوا ان المهلبيه بتبوظ منهم، بتكلكع، ما بتبقاش مظبوطه، ما بتكونش عوامل النجاح بتاعتها عاليه شويه. طيب المهلبيه انا الكوبايه حتى اللي بعير بيها اهي لسه معايا زي ما احنا شايفينها. المج اللي احنا بنشرب فيه الشاي عادي خالص خالص، كوبايه العاديه الازاز. كل كوبايه من الازاز دي بتاخد معلقه نشا بالظبط كده اهو، معلقه النشا اللي بناكل بيها الرز اهي، ومعلقتين من السكر او 3 معالق من السكر، طبعا السكر حسب الرغبه. تعالوا بقى نشوف. احنا اول حاجه نعملها مع بعض اللي هي المهلبيه الملونه. انا هستخدم اللون الاحمر، وطبعا اي لون متوفر عندك، وعندي كمان هنا شويه جوز هند، دي هنحطها في المهلبيه البيضاء. لو عندك لون اخضر، لو عندك لون اصفر، لو عندك اي لون انت حابه تستخدميه مفيش مشكله. عندي هنا برضك رشه من الفانيليا، نجيب حاجه بس صغيره، وانا هعمل من كل نوع حاجه بسيطه لان انا الاغلبيه هستخدمها في المهلبيه البيضاء كاساس. طيب دي كوبايه حليب اهي، بسم الله الرحمن الرحيم. هاخد كمان شويه عشان بس كوبايتي تكون كامله. انا بصب كوبايه لغايه الاخر. هاخد معاها معلقه النشا، وهضيف ليها كمان زي ما انتوا شايفين اللون يدوب بس ربع المعلقه الصغيره دي، جزء من الفانيليا، وبقيه الفانيليا هحطه بس مش دلوقتي لاني لسه مش عايزه احط ليه مهلبيه الشوكولاته فانيليا. اللي عاوز طبعا يضيف. السكر حسب الرغبه، انا هضيف 1.5 بس، وبقلب كويس جدا. كل ده على البارد زي ما احنا شايفين اهو، كل ده هقلبه على البارد. وبعد كده بروح للبوتاجاز بتاعي وبفضل اسخن في المهلبيه لغايه ما تستوي معايا وتديني السمك اللي انا عاوزاه. طيب هركن المهلبيه دي دلوقتي اهي، وهنجيب مهلبيه الشوكولاته برضك كوبايه من الحليب، بسم الله. هنضيف ليها السكر، قلنا السكر حسب الرغبه. معلقه من الكاكاو، والمعلقه اللي انا عيرت بيها الكاكاو اهي، معلقه اللي هي الشاي بس مش الشاي صغيره قوي يعني كبيره شويه، نقدر نقول 3/4 معلقه من دي او معلقه بس ممسوحه من الكاكاو. حابين تضيفوا فانيليا مفيش مشكله، بس انا شايفه ان الشوكولاته بتديكي هي مذاق خاص، فانا مش هضيف عليها الفانيليا وهسيبها بطعم الشوكولاته كده زي ما هي. وهنضيف معلقه النشا اهي، بس بقلب برضك الخليط كل ده كده زي ما انتوا شايفين. انا المهلبيه دايما بتاعتي بعملها على البارد، ما بحطش النشا وهي سخنه اللبن، علشان في ناس كتير بيفشل معاها الموضوع دوت وبيكلكع معاها اللبن وما بتلحقش تقلب. انا طبعا هقلب الخليط ده كويس جدا، بس بعدين. دلوقتي ده بقيه الحليب بتاعي، انا طبعا معيراه. انا كان معايا 6 كوبايات حليب، 1.5 كيلو من الحليب، عملت منهم 2 زي ما شفنا، ودول 4 كوبايات من الحليب.
زي ما احنا شايفين اهو، وهضيف ليه معلقتين من جوز الهند. دي طبعا المهلبية ايه السادة، والسكر بتاعي، والنشا. النشا كمان انا كنت معيراه لكل معلقة من لكل كوباية من الحليب معلقة من النشا. لو هنعير بالكيلو، كيلو الحليب بياخد 4 معالق من النشا. دي الفانيليا بتاعتي بقى بقيتها. انا ما بستخدمش الفانيليا الاكياس، انا بستخدم الفانيليا زي ما انتم شايفينها اللي هي بتكون بودر الخام. بتكون بصراحة افضل وريحتها يعني قيمة جدا وعالية قوي. بس بفضل اقلب الخليط بتاعي كله. دلوقتي هروح للبوتاجاز وهنقلب مع بعض المهلبية بتاعتنا وبعد كده هرجع له. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا حطيت خلاص المهلبية بتاعتي على البوتاجاز. النار بتاعتي بتكون هادية، يعني ولا عالية قوي ولا واطية قوي. بفضل طبعا اقلب في المهلبية لغاية طبعا ما تاخد القوام والسمك اللي احنا عاوزينه. ومن البداية خالص احنا محددين مع بعض المقادير الثابتة اللي لا يمكن تتغير معانا، ولا يمكن كمان ان هي تفسد او ما تكونش كويسة او صالحة. اهم حاجة في الموضوع مع المهلبية انك تختاري نوع حليب كويس كامل الدسم، انك تختاري نوع نشا كويس جدا. نشا الذرة بتكون كويسة جدا، بس تختاريها تكون لسه جديدة، يعني ما يكونش الكيس قديم او ما يكونش انت حتى شارياها من عند العلاف. تكون قديمة وتكون الصلاحية بتاعتها مش مظبوطة، لان مش هتمسك معاكي. بالعكس مهما هتقعدي تضيفي من النشا مش هتمسك معاكي المهلبية. على العكس طبعا النشا الكويسة الممتازة انك يدوب مسافة ما بتحطي المعلقة على الحليب وبتقلبيهم مع السكر على النار وشوية فانيليا بتديكي احلى مهلبية. طيب في اضافات تانية بتكون للمهلبية بس انا ما حبيتهاش تكون دسمة جدا. ممكن نضيف معلقتين من بودرة الايس كريم، ممكن نضيف معلقتين من بودرة الكريم شانتيه، ممكن نضيف علبة قشطة او حتى 3 معالق من القشطة البلدي. بس ده كله لو انت هتضيفي بودرة الايس كريم هتضيفيها في البداية. لو بودرة الكريم شانتيه بردك هتضيفيها في البداية. لكن القشطة البلدي او اي نوع من القشطة بعد ما بتخلص المهلبية خالص وبتاخد السمك بتاعها المظبوط بتضيفي القشطة بعد ما بتطفي النار وتقعدي تقلبيها مع المهلبية بتاعتك، وبعد كده بتصبيها في الكاسات. انا طبعا مش هطول عليكم، هفضل اقلب طبعا المهلبية بتاعتي لغاية ما تاخد السوا الكامل بتاعها، ولما توصل للسمك اللي احنا عاوزينه هرجع لكم. رجعت لكم زي ما انتم شايفين. اول ما بتوصل المهلبية بتاعتي للسمك اللي احنا عاوزينه زي ما احنا شايفين اهو، ده السمك بتاعي، مش عايزاها اتخن ولا اخف من كده. وتبدأ المهلبية بتاعتي تتكتك كده، هبدأ اقفل عليها النار واروح اصبها على طول في الكاسات. هصبها وارجع لكم نشوف المهلبية بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني، ودي المهلبية بتاعتنا بعد ما استوت زي ما احنا شايفين وصبناها في الكاسات. شرط في المهلبية ان انت تصبيها وهي لسه سخنة، لو ما صبتيهاش وهي لسه سخنة هتجمد معاكي ومش هتعرفي تصبي. دي مهلبية الفرن. انا بعد ما صبتها زي المهلبية البيضة بالظبط فتحت عليها بس الشواية لمجرد 3 دقايق. الشواية بس، ما بنفتحش الفرن من تحت. بتديكي اللون الجميل دوت وبتبقى احلى مهلبية فرن. دي المهلبية اللي احنا قلنا عليها الملونة، شوكولاتة ولون احمر، ومهلبية بيضة مجرد بس شوية كاكاو شوية لون ما فيهمش مشكلة خالص. دي بردك هي اهي. اعتقد الاولاد مش هيقاوموا حاجة زي كده، وانتي كمان مش هتقاومي حاجة زي كده، وضيوفك كمان. حاجة مشرفة جدا وحاجة بسيطة وعلى قد الايد. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.